السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ بقى ان شاء الله هنعمل وصفة سريعة وسهلة للناس اللي مبتحبش وقفة كتير في الصيف في المطبخ علشان الجو حر. هنسمي الله ونصلي على الرسول ونعمل الترند بتاع وصفة إلهام. هي يعني عشان وصفة إلهام ما ينفعش ياسمين تعملها؟ لا طبعا هنعملها بس على طريقتنا. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول. ومعانا حبة من التوابل، كاري وكركم وملح وفلفل وحبهان، بس دلوقتي مش هحط الحبهان، وسبع بهارات وتوابل فراخ ومعلقه من هريسه الشطه. وهننزل بقى بنص التوابل بتاعتنا مع الميه بتاعه البصله. يعني انا جبت بصله مفرومه كبيره ناعم وخدت الميه بتاعتها وشلت البصل على جنب عشان استخدمها في بقيه الوصف. وبعد كده حطيت عليها نص التوابل وحطيت معلقه من خل التفاح، لو مش عندك استبدليه بخل عادي عادي مفيش مشكله، ومعلقه من دبس الرمان، ومعلقه عسل ابيض كبيره، ومعلقه من الملح. وهنقلبهم كل المكونات بتاعتنا. ومعايا فرخه مغسوله كويس ومنقوعه بميه بملح بخل ومغسوله بدقيق وتمام. وبعد كده صفيناها وعصرنا عليها ليمون وجبناها دلوقتي وشلنا منها الجلد وحطيناها في قلب التتبيله. وهنقلب فيها كويس قوي لحد ما تاخد من التتبيله بتاعتنا. وبعد ما هنخلص التتبيله هنديها رشه من الزعفران اللي هو لون صفار الشمس كده، بيتباع عند العطار. هنديها بقى التتبيله ونركن التتبيله دي نص ساعه، وممكن تستغني يعني نص ساعه تخليها ربع ساعه لو انت مستعجله، وتركنيها على جنب لحد ما تعملي بقيه الوصفه. معايا كمان في الوصفه طماطمايه مبشوره كبير برضو ناعم مبشوره. ومعايا رز بسمتي 3 اكواب من الرز، وحسب برضو الكميه حسب ما انت بتحبي. وهنبلهم دلوقتي او ننقعهم في ميه نص ساعه. ونجيب حله بقى فاضيه على النار فيها معلقتين كبار من السمنه وعليهم معلقه زيت، ونجيب بقى البصلايه اللي صفينا الميه بتاعتها وخدناها. هناخد بقى البصلايه دلوقتي ونفضل نقلب فيها. اول لما البصلايه بتاعتي تحمر، سامحوني عشان صوتي واطي انا عيانه، ادعوا ربنا يشفيني يا رب. يا رب اللهم امين. اول ما البصل بتاعي ياخد لون البني، هياخد لون بني فاتح يا جماعه مش غامق علشان ما يحرقش مني ويبقى مرر. وهننزل بقى بالفراخ سوري، ونفضل نقلب بقى. هنقلب كويس قوي علشان الفراخ بتاعتي تاخد لون، علشان هي هتستوي كده، فمش هينفع طبعا نطلعها ونديها لون علشان الناس اللي مش بتحب الفراخ لونها ابيض مثلا، فطبعا هي تاخد اللون من هنا. هفضل بقى اقلب كويس. طب انا حسيت ان البصله بتاعتي هتروح ايه تلسوع مني او تلهف، اروح بقى موطيه النار عندي خالص، لا اما انقلها على عين تانية واطيه. وبرضه هفضل اقلب واجيب الطماطمايه اللي احنا بشرينها هننزل بيها دلوقتي بعد ما خدنا كتير قوي مع البصل علشان يتسبكوا بقى من طعم بعض كده ويدوني طعم وتست حلو. وصدقوني الوصفه سهله وسريعه وجميله جدا وطعمها حلو. هنفضل بقى نقلب كويس قوي. وبعد كده هجيب ميه مغليه على النار، دي معلقه هريسه الشطه حطيناها، وهنقلبها بقى مع بعض. لو انت مش حابه استغني عنها برضو او مش موجوده عندك. وهنقلب. وبعد كده هنجيب ميه بقى مغليه هننزل بيها. دي معلقه صلصه. هنخلي الصلصه بقى تاخد كده مع الطماطم. بصوا يا جماعه الصلصه والطماطم والحاجات دي كلها هتدي طعم حلو قوي، وهتدي تسكيره حلوه في الرز، ما تخافيش وما تقلقيش منه. ودلوقتي بقى الميه المغليه بتاعتنا هننزل بيها نغطي الفراخ. بعد ما هنغطي الفراخ بتاعتنا هنحط لها ملح وهنحط لها ماجي والبهارات بتاعتنا. بقيت نص البهارات اللي احنا خدناها ومعاهم لوري وحبهات هننزل بيهم هنا. وهنقلب كويس ونسيبهم ربع ساعه على النار يغلوا. يا جماعه ربع ساعه مش اكتر من كده عشان الفراخ ما تتهريش معانا. وده الماجي. هن بعد ما الربع ساعه عدت، بصوا بقى شكلها بقى انسجموا كلهم بقى كده مع بعض ولونهم اتغير. هنحط لهم بقى معلقه صغيره من الزعفران ونقلبهم كويس، وننزل بقى بالرز بتاعي اللي احنا كنا نقعينه. لو انت ما لحقتيش تنقعي الرز بتاعك زودي الميه شويه او زودي الشوربه بتاعت الفراخ دي شويه، وقلبي بقى فيها. هي بتبقى جوسي شويه كده لما بتستوي كده الرز بقى. هنفضل نقلب فيه ونروح مغطينه. اول ما يعدي عليه 5 6 دقايق يكون اتشرب بنروح موطين عليه. تاخد 10 دقايق كمان يبقى ربع ساعه، ونروح بقى غرفينها. هتلاقي الفراخ دايبه معاكي كده والرز جميل وجوسي كده وتحفه. الاكله كلها ما خدتش معاكي وقت. وعايزه اقول لك ما تنسينيش في اللايك والشير وفعلي الجرس واشتركي في القناه يجيلك كل جديد. مع السلامه.